السلام عليكم، احييكم كالعادة من منطقة بولحبال. طبعا كما علمناكم في البيان نتاع البارح، كون ان وصلتنا اخبار على ان ثم تدخلات امنية لفض الاعتصام بالقوه، وطبعا هذا كله بعد ما شدينا الكميون هذا، كما تشوفوا فيه الكميون هذا حصول نتاع الشركة البتروليه، حصول تابع الشركة نتاع النمسا، ماشي داخل الحقل نتاع نواره. طبعا هذا بعد ما انقلبت عليه الدنيا الكل، الناس كلها تتكلم فينا سيب الكميون سيب الكميون. طبعا هم غيظهم الكميون اكثر من العباد اللي موجودة هنا، وغيظهم الكميون اكثر من المطالب المطالبين بها. طبعا المفاوضات اللي تمت كما ذكرنا البارح تمت على ان سيب الكميون، حل الفانا، سيب الشركة كذا، من غير نضر في حكاية مطالب. معنا الناس هذوما مش طالبين، الناس هذوما كذا. من البارح من حد خرج البيان، مشكورين الناس الكل، جاتنا قوافل حصول من دوز الكل، دوز الكل تقعد بحذانا هنا. الناس كلها تو تعس غادي وحده الفانا، غادي الفانا تبعت حكاية 100 متر. الناس الكل داخل موجودة هنا، زاد وسط القواطين الداخل. ثم زاد الكاميون هذا قاعد هنا، الفانات قاعدة مسكره، كل شيء تحت السيطره. هذا message للحكومة ولا للمتمعشين من تحت الحكومة كذا. احنا 3 شهور ما خرجناش من السلميه. انتم عملتوا اي possibilité باش تحبوا تخرجونا على السلمية نتاعنا. بعثتوا الخدامة فوت ما نبهنا انهم باش يخدموا، بعثوهم كل يوم تبثوا فيهم انهم باش يخدموا. قلبناهم وكلمنا المعتمد وكلمنا الوالي، شيء ما فهمتوش. شدينا par preuve الخدامه نتاع برينكو، شديناهم يكسروا ويخربوا ويسرقوا باش معناها باش يلبسوها معتصمين. ومشينا امور قانونيه، مشينا قدمنا فيهم شكوى. وطبعا هذا كله بالسيف حبيتوا تعملوا كل شيء باش تخرجوا المنحى نتاع الاعتصام على السلميه، على خاطر راهو في بالنا اكثر حاجة جنتكم ان هي 3 شهور سلميه، واكثر حاجة مجنتكم وهبلتكم 3 شهور ان كون ان الناس هنا ناس واعية وناس قاعدة صامده. راهنتوا على رمضان، رمضان خرج، مراهنين على السخانه، فهمت؟ لا قاعدين هنا اليوم، فهمت؟ السخانه تقريبا فوق 50 درجه وعادي ولاباس والحمد لله يا ربي. ناس هنا ونعاود نطمنكم زاد كون ان الوفود هو تو لحد الان الناس بدات خارجه من دوز وكلهم، فهمت؟ بالجون هنا وكلها باش ترابط هنا. حاجاتكم بسكراني، بسكرافي ثاني، سكرافي ثالث، سكرافي رابع، يا اخي نحن لها. احنا قلنا القضية هذه مش ما ترجع لها، غايتنا ماهيش مثلا باش نستبكوا مع لمن ولا مع جيش ولا كذا، وغايتنا زاد احنا مش نستعمل قوه. اما كي انتم تحبوا تستعملوا قوه، يا اخي نحن لها. احنا راه عندنا حقوق هذه مش مسلمين فيها، عندنا مطالب يا اخي. لا حلان فانا ولا باش نسيب كميون ولا باش نفض اعتصام. يا اخي هات لي حقي. 3 شهور الناس قالوا لكم بالفم مليان، يا ناس يا عالم يا هو، يا اخي تلفتونا، تعالوا تفاوضوا، حاجتنا باش نتفاوضوا. يا اخي عندنا مطالب خلينا نتهموا فيها. والمطالب نرجع نذكر فيها، راهو تخص مش كان دوز برك، راهو تخص اي تونسي من بنزرت لبرج الخضر، للناس اللي حرقها الحليب على بلادها، للناس الغيوره على بلادها. يا اخي تو فرصتك باش توقف. ثم ناس هنا قاعدة تعدي في السمس هنا وقاعدة ملقص دورها الكرتوش مثل على ومعناها قاعدة مرابطه هنا على مياتي، وغيرنا مثل قاعد ربما مش حسبانه، قاعد في البرود واكل شارب كذا كل شيء. يا اخي الحمل هذا ماهوش حكر فقط كعدوس. donc message يا اخي، الناس كلها توقف امانه. وكي قلنا الرخ لا، يعني الرخ لا والضخ لا والذل لا وتخديم المخ لا والمماطله لا والقوه لا واللي تحبوه انتم لا. والسلام عليكم.